السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خوتي وخواتاتي، اليوم غادا بكم معايا لواحد البليصه زوينه، شكروها ليا الناس بزاف. شكرت هي الصديقة ديالي، قالت لي زوينة بزاف، كتكون باردة دائما. ودابا رحنا عندنا الطنطينه، هانتي راه الشتا طاب عليا، الصهد كاين، ولكن نتمنى انتو لابسين حوايج ديال الشتا. 8:30. 9:30 ممكن. 9:30. ماشي ما يمكنش. راه 8. وحنا دابا غاديين ليها، حنا دابا شادين الطريق، حنا في الطريق السريع غادي لهاد البلاصة. نتمنى تعجبنا وتعجبكم حتى نتوما، خليكم معنا حتى تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة تمايا ونشوفوا واش بصح باردة كيف كيقولوا لينا. انا كنشوف باردة باردة. شفت فيها صديقه هي كتقول باردة. مشيت لها واحد المرة باردة. العالم الاولى في الامارات. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وبالف خير. المتتبعين ديال عالم ام كريمة، اليوم ان شاء الله كيف ما قلت لكم حنمشيو لواحد البلاصة انا فايت مشيت ليها بصراحة وعجباتني، غير هي ما خديناش الوقت الكافي فيها. واليوم راه حنا تجمعنا وغاديين. غادي حنا والوليدات. والوليدات سابقينا، هما غاديين قدام وحنا ركبنا حنا الاغراض. ركبنا حنا والاغراض هنا في السيارة الاخرى. ما قدتناش الطوموبيله وحده، انا غاديين بالاغراض بزاف. كنا باغا نمشيو 1000 وحده، الساعة ما قداتناش وحنا نديوهم بجوج. ايوا هذا مكان، خليكم معنا حتى تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة تمايا، وما تنساوش خصكم اللايك والاشتراك وتفاعلوا ليا الجرس عندكم فضلا وليس امرا. شكرا لكم، يلا مع السلامة. لا لا تشدات شوية، زوينة الطريق ما شاء الله. ما شاء الله داكشي زوين والجبال. فكرت في طريق اكادير وطريق هواره وداك سميتو كيقولوا ليهم هذوك الشلوح اللي خارجين من مراكش. فاش كتوصلي هنا كتولي الطريق كتدي وكتجيب. كنمشي على الضو. دابا هادو راه بايتين تما نازلين غاديين في حالهم مزيان، ينقصوا شوية بين شي غادي شي جاي ديال السبت والحد. انا كنت البارح غنقول لك يلاه نمشيو دابا، ملي قلتي لي قلت لك يلاه دابا. الفرحة نعستي بكري. ايه نعست بكري، قلتي لي كون عرفتك تبغي عرفتك ما تبغيش، اما كنت غنقول لك يلاه نمشيو دابا نوصلوا مع ديك 10 الليل نبقاو سهرانين شوية. لا ما الواحد يمشي بالنهار باش يعرف فين يحط الخيمة ديالو في الضوء، اما بالليل ما غتلحقي وتوصلي ما تشوفي والو. انا كيكون الظلام هنايا ماشي شتي الضوء. جبت الضوء. ما شاء الله منظر رائع صراحة. هذا راه سد، هذا سد بس ناشف من الماء، ماشي حتى لهيه من دخلنا. شو ما شاء الله، وحلو عير جبال وعير، هذا منظر جميل. ومازال كان فيه الماء، يعني كان شتاء، الله يرحمنا يا ربي، كان شتاء يكون اجمل بعد. هانتوما البنات دابا حنا وصلنا هنايا كما صورت معكم لهاد البلاصة، هادي ما شاء الله الصراحة زوينة بزاف، عجباتني منظر. ويا ريت لو كان ماشي جفاف يعني كاين الماء كان غيكون منظر اكثر، لان هذا سد كان عامر بالماء وكيكون الثلج في ايام الشتاء كيكون فيه ثلج هنايا. الصراحة هاد العام ما كاينش، نتمنى ربي يرحمنا يا سيدي ربي. وهذا ما كان، نزلنا وقفنا شوية نرتاحوا باش نشوفوا هذا المنظر هذا وباش نصوروه، وخليكم معنا يلا تشوفونا نكملوا الطريق مع بعضياتنا. يلا خليكم تنوصلوا للطريق. لا. وهانتوما البنات دابا حنا وصلنا، حطينا الاغراض ديالنا وظبطنا البلايصه، ايوا غنطلعوا. واخا نتوما عاد تعداو. دابا الحال يلاه 11. عم طيبنا اتاي، حطينا البيضات ودرنا بسم الله على الروتي، ونشاركوا معكم. هانتوما هذيك الروتي حليبه كريم. Oh my God، كنت حاخبط راسي. سي امين. وها حنا البنات دابا كنوجدوا الغدا، فطرنا قبيلة ودابا كنوجدوا الغديوه. ها شليضه وها الفليفله كانت مشوية كتقطع فيها لولو، وها نتوما هي الرويزه طيبنا الروز الصياديه خلاوها المصريين. ها نتوما الروز بالطريقة المصرية. ها نتوما خليكم معايا تتشوفوا الحوت كيتشوى مع هاد الجبال هذا، وهذا هو الحوت اللي غنشويو. وهذه هي البلاصة هذيك العافية كنتسناو فيها الزند باش نشويو. وخليكم معنا تنبداو نشويو. ايه ما درتيش هادي، درتي هادي، انا غسلت لك هادي مسحتها. يلا بحال ها انتم شوفوا الحويتات. حار. عطيت العافية بزاف كينشف. ردي لهم ياكلوا. وهذه هي غديوتنا اليوم. ها السفيرة كاكو، هادشي اللي عطا الله في غديوتنا هو هذا، الحمد لله. هذا هو اللي كيتمشى على الناس كيمشيو انا من تما الحمام، شتي من حدانا حتى لهيه مع الجناب طريق حتى الحمام. الحين دابا الغروب، الساعة 5 تقريبا بدا الغروب. نشوف المكان هذا، هذا المكان هو الاستراحة، بلاصة المطاعم، بلاصة المنظار اللي بغى يشوف. هذه القمة. حنا باركين دابا الهيها، حنا باركين الهيها وحنا هنا. شوف الغيوم، الجو دابا برد ولا بارد، مازال قبيلة كان شوية الحرارة، اما دابا كاين البرد. شفتي راه كاينين ناس طالعين القمه الفوق، راهم تعال شوف، شوفي الناس اللي في القمه راه بس طالعين بدون سيارات، هون بدون سيارات هناك. شفتي الناس طالعه. شفتيهم؟ واحد البنت وين وقعنا في مكان. لا زيدي زيدي واحد شوية، بقاي غادا بشوية، بقاي غادا غير بشوية، بقاي غادا غير بشوية. كنشوف هادو الاولين وديري فوق منهم بحال تحركيها شوية عليهم الفوق. شفتيهم؟ ايوا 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 بعيد هاد التليفون، راجل جالس قدامي. هذاك الوليد اللي حاول لينا السيارة. شفتي؟ لا راه جوج جوج ياك عاود انا خدام. جوج جوج. دابا هي كتشوف ليها في هذيك البلاصة فين جالسين، كتزومي عليها بالمنظار كتبان بحال حداها. يا سلام، هانتوما دابا حنا طالعين في القمه نيت، ولكن نزلنا شوية لقدام طالعين الفوق نشوفوا الدنيا كيفاش دايرة من الفوق. هانت اللي بغى يمشي من هنا يزيد الفوق يمشي، بس حنا حدنا حد هنا. شوفوا الدنيا من السما من الفوق. شوف حنا دابا فوق في القمه، حنا فوق الغيومه، فوق الغيمه، ما شاء الله تبارك الرحمن. دابا مع الغروب بدات الغيامه، اما قبل كان يبان لكم هادشي. شي راه ناس يعني راه كاين شوية الماء كيمشي لتحت. راه قبيلة ملي كان النهار كانت باينة واضحة اكثر. ما شاء الله. 你给我找一个，我应该怎么拍？就是应该怎么啊，这个找个角度是吗？构图。你先过去吧，行吧。كيمشوا الغيوم من الفوق، فوق حنايا فوق السما، فوق يعني ما بقينا والو في السما، كنمسوا السحاب بيدينا. مازال اليوم كان الجو حار شوية، ما كاينش السحاب بزاف، السحاب على قد الحال. وهنا دايرين مكان الالعاب الاطفال فين يتسلوا شوية في القمه، قمة الجبل. نشوف الناس كلها الناس كتصورها، كتصور في القمه. وهادو ولادنا كريمة لؤي ولاد الصديقة ديالي. لؤي كرومه غنوم. ما بغنوش. هذا شتي منظر واعر. ما شاء الله منظر رائع صراحة. احنا لسه في القمة، صورنا معكم من يلا كان نهار، عاود في الغروب دابا، غروب من 3 أوقات ما شاء الله. دابا واش كتبان المدينة كلها. والدة والدة كنتسناك لتحت. ماما نكب هذه. ها جيبي البريكه. هبطوها هذيك وش يعني؟ خذي هذه كبي الموج جيبيها. ما تعمريهاش راه ما تعمريهاش. شوفي ديك العين ديال من هذه. نعم. بارد. هذه زندت. بسم الله. عندك عيش سيح من الارض، درتهم كبار باش ما يتهبطوش من، باش ما يهبطوش من الثقبه ديال الشبكة. ايوا هذا هو عشانا اليوم. وياه والعشانه. دايما بس قاعدة تمشي، دايما وقاعدة تمشي. ومع بريدي ديال عتاج. أنا صغيرة هبلة. كاين البرد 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 بزاف. عرفتي فكرتيني. يا راه نسينا الشبكة، ايوا خدينا بهذه ديري ال chopstick. ماشي مشكل. المهم لقينا ال dépannage. سميتها؟ المشكلة هي ما لقيناش هاد الشبيكه، والله العظيم انا نسيتها، والله انا نسيتها. حتى المقله ما كاينه نخليوهم فيها. شي حمام بمراية. صافي. والله الا سخنت رجيلاتي. تجي هنا شوية رشيد. انا نقلب لك. اري هذيك شوي انت تحطي وانا نقلب لك. ايوا هذا هو عشانا اليوم. وياه ريال ايه تعرفوه. والعشانه. أنا أحس بنتك دايما بس قاعدة تمشي، دايما وقاعدة تمشي. ومع بريري ديال اتاي. كاين البرد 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 بزاف. قال لك شوفوا شوفوا. يا راه نسينا الشبكة، ايوا خدينا، ماشي مشكل. المهم لقينا ال dépannage. سميتها؟ المشكلة هي ما لقيناش هاد الشبيكه. والله العظيم انا نسيتها، والله انا نسيتها. حتى المقله ما لقينا نقليوه فيها. شي حمام في مراية.